السلام عليكم. اليوم حسوي خلية النحل بالشوكولاتة، وهاي المقادير: 2 كوب طحين، و3 ملاعق زيت، وشوية بيكنج باودر، وبيضاية. وهنا خليت الخمرة ويا كوب مي، وخليت 3 ملاعق سكر. وهسه راح اخلي المقادير بالخلاط. هاي كوب، وهذا كوب الثاني. هاي البيضة، هاي خليت البيضة هنا، وشوية رشة ملح خليت. وهسه راح اخلي 3 ملاعق زيت. وشوية بيكنج باودر، تقريبا خاشوقة شاي. وهاي هنا قلت لكم كوب مي، وملعقة كوب خمرة، 3 ملاعق سكر. هسه حشغل الخلاط. أنا حخلي الخمرة والمي شوي شوي، شوف ايش قد يحتاج، يجوز اخلي بعد مرة ثانية مي. هاي هنا أنا كملت العجن، هذا شكلها. أنا ما خليت الكوب كله مال المي، خليت 3/4 الكوب. وهاي هنا خليتها هسه أنا بالكاسة، أغطيها وخليها تختمر، من تختمر أشكلها. هذا شكلها من بعد ما اختمر. هسه راح أحشيه وأسوي كور. هي شوي عجينة تصير طرية. أي شوكولاتة تحبون، حتى لو قطع. لا تخلون هواي حتى لا يطلع من العجينة. أنا شوي حبلل إيدي بالزيت. هاي هسه حكمل الصينية واخليها شوية ترتاح، وبعدين ادخلها الفرن. من تنشوي اكملها واراويكم اياها شلون صارت. وهاي بعد ما طلعتها من سويتها، انا ما سويت القالب كامل، انتو اذا تريدون سووا قالب كامل. بس راح اخلي عليه شوكولاتة هي وحارة. هي وحارة خلوا لها الشوكولاتة. هسه اخليها بالماعون تشوفون شكلها النهائي. وهذا هو شكلها النهائي. ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. مع السلامة.